بكم من مشاهدين برنامج لعبة طيور غاضبة بلاست. طيور غاضبة بلاست. هناك من الأشخاص هم من اللعبة سهلة. سهلة جدا من 1 إلى 10. هذا الساحة. حتى من جماعته خامسا تساويها إلى الصاروخ. تساويها إلى الصاروخ. انتهينا المستوى الثالث. اجمع من الزرقائيون. من سبعة تساوي القنبلة. تجمع من 42. المهمة النجاح ويعطي حسنة نجوم إلى مستوى 5. كانت اللعبة سهلة. تسمعها كلها. إنه ممتازة. وقت تجمع ولا تخسر. إذا تخسر من الحياة. المستوى اكتملت. ويعطي يعطي من بخيصتها. المهمة هو اقتل من خنازير السيئة. جميل. اكتملت. ويعطيها 3 نجوم. استخدم القنابل.
إنه المستوى السابع. المستوى اكتملت. قد تجمع قنابل ويحدد منها 3 نجوما أيضا. المهمة هو اقتل على قنابل السيئة. هناك منها أخشاب له كثير من سيء. شاحن شوي. ما في قديش أطفيها؟ العروس على نار. في الشاحن شقات 14. أنا 9. فكانت من هناك مستوى. المستوى مهم. صار 5. يا للخبر سيئة. يا للخبر سيئة. فشل. فترجع إلى مستوى 8. فترجعها إلى مستوى هناك. اكتملت مهمة. دش يعطي 5 نجوم. المستوى هو اجمع ماتيلدا وبومب. اجمع ماتيلدا 24 وبومب 30.
هكذا يعطيها من أجمل الأوقات على الإطلاق. أوه مسهلة. هو مستوى اكتمل. فتحة من 3 نجوم. ومستوى أخير اجمع علات وزرقائيون من 24. لا هكذا من من الطيور. مركز مهمة. وأخيرا اكتملت مهمة النجاة. وحل امتحان من اللعبة. وحل انتهينا من اللعبة طيور غاضبة بلاست. وشكرا على مشاهدتكم. وبكرة نشوفكم من طيور غاضبة الامتياز. اشتركوا وسبسكرايب وشكرا على مشاهدتكم. إلى اللقاء.